La première partie. Le document. Bonsoir mes chers collègues, bonsoir mes chers élèves. Aujourd'hui je présente la révision finale en langue française pour tous les élèves qui ont enseigné le français comme deuxième langue étrangère dans toute l'Égypte. La chaîne L'Étoile. بسم الله الرحمن الرحيم. أقدم لكم المراجعة النهائية في اللغة الفرنسية لكل طلاب مصر الذين يدرسون اللغة الفرنسية كلغة تانية على قناة النجم عمرو حجازي. بسم الله الرحمن الرحيم. كبداية، ما هو امتحان اللغة الفرنسية؟ امتحان اللغة الفرنسية ينقسم إلى 4 أجزاء. أول حاجة عندنا النهاردة لما اتكلم على ال4 أجزاء، أول حاجة لو دوكومون الوثيقة، تاني حاجة اللي هي لي سيتواسيون المواقف، تالت جزء لا جرامير القواعد، رابع جزء والأخير اللي هو لو سوجي، وكمان معانا ايميل أو الميل. النهارده هنبدأ عرضنا في أول جزئية النهارده بالنسبة للوثيقة الامتحانية. طبعا لما اجي اقول لطالب فرنساوي انت مشكلتك ايه في القطعة، لازم اقول حفظ الكلمات كبداية. احنا عندنا 4 وحدات. الوثيقة مثلا الوحدة الأولى بتتكلم عن اللي هي لو سبور الرياضة، الوحدة الثانية بتتكلم عن الأطعمة أو الأغذية، الوحدة الثالثة بتتكلم على الريف وجزء من المدينة، والجزء الأخير اللي هو لي موان ترونسبور وسائل المواصلات. لما نيجي نحلل ال4 وثائق، الطالب اللي يجي يسألني طب يا مسيو طب أنا هحفظ كلمات كل ده في ليلة أو ليلتين أو يوم ونص اللي هو يوم الامتحان؟ لا. بص بقى، طبعا مش معقول انت سواء كنت مع مسيو عمرو او الطالب اللي بيشوفني في مصر كلها على هذه القناة، انت عاوز تراجع المادة، محتاج منك تراجع مجموعة من الامتحانات. الطالب سواء معايا او مع اخواتي المدرسين في انحاء مصر ممكن يراجعوا المادة كالتالي: يمسك الامتحانات الاخيرة بتاع ثانوية عامة او امتحانات السودان وابتدي يراجع. النهاردة انا بعرض مجموعة من الوثائق ان شاء الله تنال اعجابكم، وفي نفس الوقت الطالب بتاعي طالب ان شاء الله قوي، والطالبة اللي معانا برضو نفس الوضع بإذن الله. اتمنى لكم التوفيق، رجاء خاص. كل جزئية هتكلم فيها يا ريت نركز فيها. احنا بيجي لنا بالنسبة للوثيقة عبارة عن قطعتين. الوثيقة الاولى عبارة عن فري وفو، صح وغلط. الوثيقة الثانية عبارة عن شوازي، اختيارات. الحمد لله المستشارة بتاعتنا بتقدم ان شاء الله بإذن الله الخير لطلاب مصر. على مدار السنوات الماضية كان اللغة الفرنسية الحمد لله كانت لغة سباقة في الدرجات، وبإذن الله السنة دي طلابنا ان شاء الله يحققوا احسن الدرجات بإذن الله. هنبدأ بعرض يعني ايه كلمة وثيقة. ارجو من كل الطلاب معايا يركز معايا. قدامك على الشاشة قدامك برضو نفس الكلام اللي انا قاعد اقراه، يبقى انت بتتابعني لحظة بلحظة. نشوف مع بعض سواء كان فري وفو صح وغلط او شوازي. البداية كالتالي. نبدأ حضراتكم بأول جزئية. الوثيقة بتجي لي عبارة عن ايه؟ ممكن تجي لي عبارة عن ارتيكل، مقال متاخد من جورنال. ممكن يجي لي عبارة عن ميل، قطعة عبارة عن ايميل وهنتكلم عنها الوقت حالا كمان شوية. ممكن يجي لي عبارة عن انكيت او سونداج اللي هو استطلاع رأي او استبيان. اوكي. ممكن تجي لي القطعة عبارة عن كونفرساسيون، محادثة او ديالوج انتر 2 بيرسون او 3 بيرسون 4 بيرسون، وده شفناه في امتحانات كتيرة. وممكن بخلاف ده كله ممكن يجي لي عبارة عن بتي دوكومون، وثيقة زي ما حصل في سنوات ماضية عبارة عن ان فواياج، رحلة او كلام من ده. طب النهاردة انا هكلم الطلاب بتوعي كالتالي. في عندي حاجة اسمها اوتوبيوغرافي وبايوغرافي. اوتوبيوغرافي اللي هي السيرة الذاتية، زي مثلا هجيب لك النهاردة قطعة عن محمد صلاح. لو انا بكتب القطعة عن نفسي انا، دي اسمها اوتوبيوغرافي، انا اللي بكتبها بنفسي. لو انا بتكلم عن شخص اخر اسمها بايوغرافي. ممكن القطعة برضو تجيلي عبارة عن بيبليستي، اعلان كبير، او انونس، اعلان صغير. طبعا انا بحاول استعرض معاكم، واكيد مسيو عمرو واخواتي المدرسين على مستوى انحاء الجمهورية اعتقد نفس الوضع، بيعاملوا الطلاب كأبناء لهم، وبيحاول يبسط المعلومة في مجال اللغة الفرنسية. هنبدأ. بصوا بقى، عاوز اقول حاجة كده مهمة لكل الطلاب.
القطعه اللي بتجي لي يا اولاد عباره عن ايه؟ ممكن زي ما قلت لكم وثيقه متاخده من جورنال او كده. لما اجي اتكلم على ايه برضو مشكلتك في الوثيقه، لازم تعرف ايام الاسبوع، وليكن مثلا يقول لك لاندي الاثنين، لاندي بروشان الاثنين اللي جاي، لاندي ديرنييه الاثنين الماضي. بتحدد الايام. طب بلاش ده، فصول السنه وشهور السنه دي مهمه جدا. ممكن يقول لك مثلا ايه، احنا مثال لما اقول لك البدايه مثلا من 20 مارس، من 21 مارس لحد 20 جوان 20 يونيو، ايه ده؟ ده فتره لو برانتون، الربيع. بعد كده يبقى الصيف. ما حدش يقول الجو حر يبقى كده يبقى خلاص يبقى احنا في الصيف، لا مش كده، لازم تفهم يعني ايه محتوى الوثيقه. طيب اخر جزئيه، لان في امتحان السودان او الامتحان العام الماضي جه حته صغيره كده، لو جاب لك قطعه متاخده من جورنال. احنا عندنا في مصر طبعا كله يستغرب، احنا عندنا في كام جورنال باللغه الفرنسيه؟ تروا جورنو، 3 جرايد. اول حاجه مشهور جدا الاهرام ابدو، الاهرام الاسبوعي، ده جريده ابدو مدار اسبوعيه. عندي لو بروجري ايجيبسيان، التقدم المصري. عندي لو جورنال ديجيبت، جريده مصر، ممكن قليله شويه موجوده في مصر. كم جورنال كده؟ تروا جورنو. التروا جورنو ال3 جرايد بقول عليهم ايه؟ جورنال ايجيبسيان، جورنال مصري بس اون فرونسي، باللغه الفرنسيه. طيب مثال تاني، في جريده مشهوره اسمها لو موند. لو موند معناها العالم او الناس، دي فين؟ دي في فرنسا. هل دي اون فرونسي؟ لا، دي جريده جورنال فرونسي. يعني فرنسي مطبوعه في فرنسا. يبقى الجرايد اللي في مصر جورنال ايجيبسيان، جريده مصريه بس اون فرونسي، باللغه الفرنسيه. بينما جريده زي جريده لو موند لا، ده جورنال فرنسي. حضراتكم نبدا البدايه بتاعتنا في اول وثيقه، حاجه مشهوره جدا، وفوجئنا ان هي موجوده الحمد لله في نماذج الوزاره، قطعه مشابهه لقطعه محمد صلاح. نشوف مع بعض كده حضراتكم القطعه الاولى بتاعت محمد صلاح. هنقول مع بعض كالتالي. العنوان بيقول لك لو ستار ايجيبسيان محمد صلاح، النجم المصري محمد صلاح. انا هحاول اعمل ميلانج، طبعا انا ممكن اقرا القطعه بس معلش الطالب اللي الطالب اللي ما ذاكرش على مدار السنه هيقول لي مانيش فاهم الكلمات. لا، انا هعمل لك، هقرا فراز، جمله فرنسي، واعمل لك تراديكسيون على طول بس اون ديريكت. طبعا ده كده قدامك على الشاشه الوثيقه ظاهره. هقرا معاكم ونترجم على طول. لو بروفيسيونيل اكتويل او كلوب ليفربول ان انجلترا، المحترف الحالي في نادي ليفربول بانجلترا. Il est devenu le plus célèbre en Europe، هو أصبح الأكثر شهرة في أوروبا après avoir gagné، بعدما فاز au quelques matchs، في بعض المباريات pour son équipe actuelle، لفريقه الحالي ليفربول. لفريقه الحالي ليفربول. Il a commencé son jeu professionnel، هو بدأ لعبه الاحترافي au club بال en Suisse، بدأ لعبه الاحترافي في نادي بازل بسويسرا. Il a remporté le prix Golden Player comme meilleur joueur، هو حصل على جائزة جولدن بلاير. كلمة جولدن بلاير كلمة انجليزي مش فرنساوي. هو حصل على جائزة جولدن بلاير يعني اللاعب الذهبي، كوم ميير جوار، كأحسن لاعب دو ليغ سويس، في الدوري السويسري، بور لا سيزون لموسم 2012-2013، لموسم 2012-2013. التواريخ مهمة، أنا بحذر. خلاص. محمد صلاح إني en 15 جوان، محمد صلاح ولد يوم 15 يونيو 1992 سنة 92 dans un village près de طنطا، في قرية بالقرب من طنطا. aussi أيضا a commencé sa vie au club المقاولين العرب، بدأ حياته في نادي المقاولين العرب en Égypte، في مصر. grâce à son jeu، بفضل لعبه، صلاح a aidé son équipe، صلاح ساعد فريقه à remporter، في الحصول على le titre de la saison، لقب الموسم. pendant son jeu، أثناء لعبه au club روما إيطاليان، أثناء لعبه في نادي روما الإيطالي، إيه اللي حصل؟ qui a sorti ses talents، الذي أخرج مواهبه au monde de football، لعالم كرة القدم. صلاح avait la joie، صلاح كان فرح جدا. ليه؟ car sa photo، لأن صورته est devenue à la une du journaux et des magazines en Angleterre، لأن صورته أصبحت في الصفحة الأولى من الجرايد والمجلات بإنجلترا.
طب ميسيو عمرو واخد القطعه منين؟ مكتوب تحت شريط صغير: لو بروجري ايجيبسيان، التقدم المصري، ماردي الثلاث دي جانفيي 2019. تاني التقدم مصري يوم الثلاث 2 يناير 2019. نبدا باسئله الموجوده على القطعه كالتالي. قلمك معايا بقى كده وتبص معايا على كل سطر. احنا بص، انا هقول الاول الجمله لكل الطلاب لكل الطلبه والطالبات. بص معايا في كل جمله ونحاول نحل مع بعض. فري فو، يا صح فو غلط. احنا طبعا بنعمل في الامتحان ايقونه دايره على فري او فو. نشوف مع بعض كده اول جمله. لو كلوب روما ايطاليان او لو كلوب روما est l'un des plus célèbres en Angleterre. نادي روما واحد من اكثر الانديه شهره في انجلترا. طبعا فو غلط، طبعا ده روما، يبقى ده فين؟ ده في ايطاليا. تاني جمله. صلاح a aidé son équipe ليفربول de perdre beaucoup de matchs. ايه رايكم؟ صلاح ساعد فريقه ليفربول يخسر مباريات كتيره؟ طبعا الكلام ده غلط. لو كان حاط لي فيرب جانيي يكسب كنت قلت فري، لكن بقول لك بيردر، يبقى الكلام ده غلط. تالت جمله. au début de sa vie il a joué pour l'équipe المقاولين العرب. في بدايه حياته هو لعب لنادي المقاولين العرب. ها سي فري، صح. رقم 4. صلاح a été triste à cause sa photo à la une de journaux anglais. طبعا خلي بالكم، صلاح a été triste كان حزين؟ لا طبعا، احنا قلنا في القطعه ايه؟ افي لا جوا، كان فرحان. اوكي، يبقى طبعا الجمله طبعا غلط. رقم 5. cet article، هذا المقال est paru au journal en 2 janvier 2019. هذا المقال ظهر في الجورنال يوم 2 يناير 2019. لو انت كده بصيت في نهايه القطعه هتلاقي مكتوب 2 يناير 2019. جمله فري، صح. اخر جمله كله يركز فيها بقى كده. اخر جمله. ce document est l'autobiographie de محمد صلاح. هذه الوثيقه الاوتوبيوغرافي دو محمد صلاح، هي السيره الذاتيه بتاعت محمد صلاح. الكلام ده قلنا غلط، مش محمد صلاح كاتب القطعه، ده الصحفي هو اللي كاتب عن محمد صلاح، يبقى الكلام ده فوق. لكن الصح بتاعها كان ايه؟ بايوغرافي او بيوغرافي، اللي هي ترجمه حياه او سيره شخص. دي يا اولاد الوثيقه الاولانيه. اوكي، ناتي حضراتكم للوثيقه رقم 2. النهارده هنتكلم على الوثيقه رقم 2. النهارده ميسيو عمرو جاب لنا قطعه عامله ميلونج بين لي موا ترانسبور، وسائل المواصلات، واللي هو ميدان التحرير. قطعه بس خلي بالك النهارده ميسيو عمرو عامل لك القطعه على هيئه ميل، ايميل. سيادتك بتبص على الايميل كويس، مين اللي كاتبه، مبعوث لمين، وبالموضوع السي بيتكلم عن ايه. اول حاجه مكتوب عمرو اندرسكور اتوال @hotmail .com، باعت لسيلفي @yahoo.com. الموضوع اسمه لابلاس التحرير، ميدان التحرير. طبعا للمره الثانيه انا بحاول استعرض معاكم الوثائق، بحاول اترجم، الطالب يفضل في ذهنه هذه المعلومه ما ينساش. طيب نشوف مع بعض كده القطعه بتتكلم عن ايه. القطعه بتقول لا بلاس التحرير اي لا بلو غروند بلاس او كير. ميدان التحرير هو اكبر ميدان بالقاهره. لا بلاس بورت دابور لو نون دو بلاس اسماعيليه. الميدان كان يحمل اولا اسم ميدان الاسماعيليه. دو نون دو سون فونداتور لو خديوي اسماعيل باشا. اسم مؤسسه الاول الخديوي اسماعيل. لا بلاس ريسامبل à la place de Charles de Gaulle à Paris. الميدان يشبه ميدان شارل دي جول بباريس. لا بلاس التحرير est bordée d'édifices. ميدان التحرير يضم إديفيس، مباني تري سيلبر مشهورة جدا. ميدان التحرير بيضم مباني شهيرة جدا زي ايه؟ لو ميزي ايجيبسيان، المتحف المصري. لا ديستيناسيون دو ميليار دو توريست، ملتقى آلاف من السياح. لونيفرسيتي امريكانو كير، الجامعة الأمريكية بالقاهرة. لو كومبلكس، مجمع. ايه ده؟ الكلمة بالفرنساوي وبالعربي. مجمع لو مجمع التحرير، ماله؟ او ترافاي دي فونكسيونير، او ترافاي دي فونكسيونير حيث يعمل به مليار دي فونكسيونير، آلاف من الموظفين الحكوميين. وايه كمان؟ سياج دو لا ليغا غاب، مقر الجامعة العربية. في قلب ميدان التحرير مقر الجامعة العربية. Les rues sont bordées toujours. الشوارع تضم أيضا
دي immeuble، شوارع بقى اللي في ميدان التحرير بتضم immeuble عمارات، دي دو بيرو مكاتب، دي اجونس دو فواياج مكاتب للسفريات لو حبيت اسافر، دي بوتيك محلات ملابس، اي دو كافي ومقاهي. on peut y utiliser يمكن ان نستخدم، خلي بالك انت عندك الاجراك ضمير شخصي يدل على المكان. on peut y utiliser ويمكن ان نستخدم هناك ايه بقى؟ beaucoup de moyens de transport، كثير من وسائل المواصلات comme les taxis التاكسيات، les autobus الاتوبيسات، les voitures العربيات، et finalement واخيرا la station de métro سادات sur la place، واخيرا محطة مترو السادات بتخدم الميدان. نبدأ حضراتكم بالأسئلة. نشوف مع بعض كده أول سؤال. بلاس التحرير est le nom ancien de la place التحرير. هقول تاني، بلاس إسماعيلية est le nom ancien de la place التحرير. فري. ميدان هنا ميدان الإسماعيلية هو الاسم القديم لميدان التحرير، طبعا صح. تاني سؤال. On peut prendre le métro pour arriver à la place تحرير؟ ها؟ فري. يمكن ناخد المترو عشان نوصل لميدان التحرير؟ أكيد طبعا، سي فري. تالت جملة. La Liga Rap se trouve à la place التحرير. الجامعة العربية تقع في ميدان التحرير؟ سي فري. رابع جملة. On peut réserver des billets d'avion à la place تحرير. ممكن ريزيرفي الفيرب ده ممكن ما نعرفوش، لا ريزيرفي معناه نحجز، ممكن نحجز تذاكر طيران ميدان التحرير، طبعا سي فري صح طبعا. خامس جمله. Il n'y a pas de boutique à la place تحرير، لا يوجد محلات او بوتيكات في ميدان التحرير، الكلام ده فوق، الكلام ده قلنا في القطعه صح. اخر جمله. Le musée égyptien est loin de la place تحرير. المتحف المصري بيكون لوان، يعني لوان بعيد عن ميدان التحرير؟ لا غلط. لو كان قال لي بري دو قريب او او سونتر كنا قلنا صح، لكن الجمله غلط. حضراتكم ننتقل للوثيقه الثالثه. رجاء في الوثيقه الثالثه يا جماعه، انا عاوز طلابي يركزوا في الوثيقه الثالثه. ممكن افهمها لنفسي، ممكن احفظها، لان احنا عندنا يمكن ربع المنهج بيتكلم على السبور. القطعه دي من كتاب الوزاره، انا جبتها على اساس ان الطالب يبتدي يفهم محتواها، ممكن يحفظ على الاقل سطرين او ثلاثه يعرف يضيفهم مثلا في الايميل او في السوجي في الموضوع ده، مهم جدا. نشوف مع بعض القطعه الثالثه. اول حاجه بيقول لك فير دو سبور سي سوبر، ممارسه الرياضه هذا رائع. نشوف مع بعض. لو سبور est très utile pour la santé، الرياضه مهمه جدا للصحه. ça nous aide à être toujours en forme، بتساعدنا نكون دائما اون فورم. يقول لك الراجل ده في الفورم، يعني في الفورم في اللياقه، في كامل لياقته. اي اتر توجور اكتيف، وان نكون دائما اكتيف، نشطاء او نشطين. il y a beaucoup de sortes de sport، يوجد كثير من انواع الرياضه. زي ايه؟ il y a le sport de la mer، يوجد رياضات البحر comme la natation مثل السباحه، le surf ركوب الامواج، et le ballon nautique والرياضات المائية أو كرة المياه. il y a de sport collectif، يوجد أيضا رياضات جماعية comme le football كرة القدم، le hand اليد، le volleyball كرة الطائرة، le basket السلة. ce sont les sports les plus populaires، إنها الرياضات الأكثر شعبية du monde entier في العالم كاملا. aussi أيضا il y a de sport individuels، أيضا توجد الرياضات الفردية comme le tennis مثل التنس، l'équitation الفروسية، le cyclisme وركوب الدراجات. enfin أخيرا il y a de sport extrême، أخيرا توجد الرياضات extrême الخطيرة أو العنيفة comme la lutte مثل المصارعة، la boxe الملاكمة، le karaté الكاراتيه، l'escalade تسلق الجبال، et le judo. آخر جملتين. pour faire du sport ولكي نمارس الرياضة. on doit bien manger يجب أن نأكل جيدا. bien s'entraîner نتدرب كويس. et mettre une tenue ونرتدي زي convenable مناسب pour ce sport لهذه الرياضة. حضراتكم الطالب كده ممكن يحفظ سطرين ثلاثة، دي تفيدك حتى في أي موضوع
نشوف مع بعض أسئلة بتاعة القطعة. القطعة كانت بتقول كالتالي، برضه vrai ou faux. La personne qui fait de sport est toujours paresseux. الشخص اللي بيمارس الرياضة بيكون دائما paresseux كسول. مش معقول، يبقى الكلام ده فوق. لكن لو كان قال لي اكتيف نشيط كنت قلت فري. تاني جملة، on peut faire du surf dans la mer. يمكن نمارس ركوب الأمواج في البحر. c'est vrai. تالت جملة، le tennis est un sport populaire. التنس هي رياضة شعبية. c'est vrai. رقم 4، l'escalade est un sport collectif. تسلق الجبال هي رياضة جماعية؟ لا طبعا، دي رياضة انديفيديال فردية. الكلام ده فوق غلط. رقم 5، il faut porter un maillot convenable pour faire du sport. يجب أن نرتدي زي مناسب لكل رياضة. c'est vrai. آخر جملة، les sports extrêmes sont toujours collectifs. الرياضات العنيفة بتكون تجور دائما جماعية. الكلام ده فوق، بيكون أحيانا. طيب نشوف حضراتكم بقى القطعة المهمة. في عندنا النهاردة الوثيقة رقم 4، probablement احتمال. طبعا مفيش حاجة اسمها متوقع ومش متوقع، بنقول محتمل حاجة زي كده. احنا عندنا اليومين دول والحمد لله أثناء تصويرنا الحلقات موجود عندنا كاس الأمم الإفريقية. ميسيو عمرو عمل لك النهاردة القطعة، بنقول مهمة إن شاء الله يا رب. نشوف مع بعض كده القطعة بتاعت بطولة كاس أفريقيا. بيقول لو شامبيونا أفريكان دو فوتبول en Égypte en 2019. بطولة الإفريقية لكرة القدم في مصر لسنة 2019. نشوف مع بعض كده. Dans 30 jours et pour la 5e fois d'Égypte. في خلال 30 يوم وللمرة الخامسة في مصر. L'Égypte va organiser. مصر سوف تنظم l'un des plus importants événements sportifs en 2019. مصر سوف تنظم واحدة من أكثر الأحداث مهمة للرياضة في 2019. لاكان بطولة كأس الأمم، بين قوسين مكتوب كوب دافريك دي ناسيون اللي هي كأس الأمم الإفريقية. دو فوتبول لكرة القدم. كي فا ستونير والتي سوف تعقد من امتى؟ دو 21 جوان من 21 يونيو et jusqu'à 19 juillet 2019. من 21 يونيو إلى 19 يوليو 2019. مسيو أحمد، مين ده؟ بريزيدون دو كاف، رئيس الكاف، رئيس اللي هي الوحدة الإفريقية أو باردون، رئيس كأس أفريقيا. أرميرسيي لو بريزيدون إيجيبسيان السيسي، شكر الرئيس المصري السيسي pour son engagement لاستضافته على نوفال إديسيون اللي هي الدورة الأخيرة دو كاف لكأس الأمم en Égypte في مصر et a préparé une merveilleuse organisation pour le tournoi. oui لتنظيمه المهم لهذه البطولة. Il a remercié aussi M. Hani Abou Rida. هو شكر أيضا M. Hani Abou Rida président de la Fédération égyptienne de football، رئيس الاتحاد المصري لكرة القدم. pour l'accueil d'Égypte لاستضافة مصر de toutes les sélections africaines لكل المنتخبات الإفريقية. finalement أخيرا le joueur président de Cameroun، أخيرا اللاعب السابق للكاميرون روبرت سونغ. apporté حمل la Coupe d'Afrique des Nations، حمل كأس إفريقيا dans les rues de Caire في شوارع القاهرة. de la route صلاح سالم، من طريق صلاح سالم au pied de la pyramide حتى سفح الأهرامات. cette cérémonie هذه الاحتفالية va présenter سوف تقدم l'image moderne pour l'Égypte، الشكل الحضاري لمصر. برضو القطعة متاخدة منين؟ لو بروغري ايجيبسيان، التقدم مصري، لو لاندي يوم الاثنين 20 ماي 2019، يوم 20 مايو 2019. حضراتكم نبدأ ببقى المرة دي شوازي اختيارات مش فيري وفو. أول جملة أنا هقول الثلاث اختيارات والطالب بقى يفكر معايا. سو دوكومون، هذه الوثيقة إيتيغي مأخوذة دان ليفر، دان جورنال، دان ميل. قطعة متاخدة منين؟ هنعلم على رقم ب دان جورنال، لا كتاب ولا ايميل. رقم 2، ليجيبت فا اورجانيزي،
مصر سوف تنظم شامبيونا هذه البطولة مصر سوف تنظم هذه البطولة للمرة. نقول مع بعض. أول واحدة لا تروازيام فوا، لا كاتريام فوا، لا سانكيام فوا. ها أني واحدة؟ رقم سي لا سانكيام فوا للمرة الخامسة. رقم 3 le président de CAF رئيس الكاف monsieur a remercié l'Égypte pour l'organisation du championnat. رئيس الكاف شكر مصر لتنظيم البطولة. مين ده؟ هنا بوريدة، أحمد، روبر سونج. مين؟ أحمد. رقم 4 ce championnat va se tenir en Égypte. هذه البطولة سوف تعقد في مصر. دي بقى مهمة. en été، en hiver، au printemps. احنا قلنا في القطعة من كام؟ من يوم 21 يونيو ل 19 يوليو. ده ايه ده؟ ده بداية الصيف. يبقى أني واحدة؟ أول واحدة اونيتي. لكن لو كان قال لك القطعة مكتوبة يوم 20 مايو، لا احنا اوبرانتون. لو قال لك بتكلم على العنوان اللي هو الجورنان كنت قلت اوبرانتون، لكن بتكلم على الوثيقة ده قلنا فين؟ اونيتي. الجملة رقم 5 لو بروجري جيبسيان التقدم مصري ايتان جورنال هي جريدة فرونسي en français de Cameroun. لا رقم كام؟ رقم بي اون فرونسي. احنا لسه قلنا في اول الوثيقه قلنا دي جريده مصريه بس اون فرونسي باللغه الفرنسيه. رقم 6 لا كوب دافريك دي ناسيون كاس الامم الافريقيه فا كومونسي سوف تبدا اون، دي مهمه، 20 جوان 21 جوان 23 جوان. يوم كام؟ رقم بي 21 جوان 21 يونيو. اخر جمله لو جوار نقط دو كاميرون سونغ apporter la coupe d'Afrique dans les rues de Caire. اللاعب نشوف مع بعض actuel précédent unique. اللاعب اول واحده غلط، actuel الحالي. رقم بي ها précédent يعني précédent السابق، والاخيره unique الوحيد. يبقى أنا واحده précédent. حضراتكم الوثيقه الخامسه هسيبها للطالب بتاعي يفهمها. انا هقراها بس لكن مش هحلها معاك، انت اللي هتحلها بنفسك على ميزون في البيت. هقراها بسرعه ونترجم مع بعض. القطعه دي عباره عن وثيقه تتعلق ب لغطاء الوجبات. نشوف مع بعض كده مسيو عمرو كاتب لنا ايه. العنوان بيقول لك ريستورون ليتوال، مطعم ليتوال النجم. دوما غدا لو بريمي جور دو لاني، غدا اول يوم في السنه. سي لوفرتور دو نوتر ريستورون، ده افتتاح مطعمنا. كي فو بريزونت الذي يقدم لكم لي سورت انواع دي فياند من اللحوم، دي برودوي دي لا مير ومنتجات البحر. في شريط اسود قدامك مكتوب ايه؟ لوكس يعني مطعم فاخر. مي كونفينابل بور تو لي نيفو، لكن مناسب لكل المستويات. هيقدم ايه المطعم ده؟ كباب ايبولي جريي، كباب وفراخ مشويه، كريفيت سومون، جمبري وسلمون، دوري رز، de la salade, soupe, سلطة وشوربة. tous les desserts et tout le poisson، كل الحلويات وكل المشروبات. il y a des plats français، يوجد أطباق فرنسية. ouvert tout le jour de midi à minuit، مفتوح كل الأيام من الظهر حتى منتصف الليل. venez تعالوا pour notre restaurant لمطعمنا. les prix ne sont pas chers، الاسعار ne sont pas chères مش غاليه. فين المطعم ده؟ ري بالاس بيروس ليبون، شارع بالاس بيروت لبنان. كونتاكتينو اتصلوا بنا في رقم، خلوا بالكم الرقم ده كويس، ايميل عمرو_etoile@hotmail.com. الاختيارات الطالب بتاعي بقى هو اللي يفكر فيها لو نتخيل قطعه زي كده مشابهه جت في الامتحان. اشكركم. في نهاية جزء بتاع الوثيقة أرجو من كل الطلبة تركز كويس في الكلمات. مش شرط يا أولاد أكون ملم بكل الكلمات، أنا ممكن أستنتج. ومن أهداف منهج اللغة الفرنسية أو الإنجليزية أو حتى كل اللغات الأخرى هي الاستنتاج. أشكركم وإن شاء الله في لقاء قادم في الأجزاء الأخرى من المراجعة. مسيو عمرو حجازي، شكرا.